بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أتعشم أن النت إن شاء الله يسعفنا. النهاردة هنتكلم على موضوع في الأوفيس بروسيدرز، وده طبعا بناء على الاستقصاء اللي عملناه أو الاستبيان اللي وضح أن الناس بتبقى محتاجة الناس محتاجة كلينيكال كيسز ومحتاجة اوفيس بروسيدرز. الباقة مش هيحصل لها اتروفي يا ابراهيم، ما تقلقش، احنا جامدين، عاملين باقة جامدة جدا. ف... دكتور ابراهيم بيقول لك الباقة هيحصل فيها اتروفي، ودي النتيجة ان لما تبقى انت تفكر جلدية جلدية جلدية، يعني حتى مصطلحاتك في الهزار هتبقى جلدية. ربنا يحفظك. السبسيجن من المواضيع الهامة جدا، الافري داي براكتس. مهم تكون عارف البرنسبلز بتاعتها وعارف البيتر تكنيكس، وان انت تبدا تمارس كل يوم ده، وان شاء الله تبدا تشوف نتائج كويسه جدا. في ناس كتير ما بتعملش السبسيجن، انا مانيش فاهم ليه في الحقيقه. يعني ايه سبسيجن؟ سبسيجن هو سيرجيكال تكنيك. الفكره فيه ان هو بيحصل بسببه او بسبب استخدامه ريليز للفايبرس ستراندز او الفايبرس سيبتال باندز اللي موجوده في الديرمس وفي الهايبوديرمس. بتبدا تعمل لها ريليز او كاتنج باي شارب نيدل، يحصل ريليز للباندز دي ويحصل ريبليسمنت بالباندز دي بجود كولاجين. ده الجنرال ايديا بتاعت السبسيشن. طيب، فبالتالي لما يحصل ريليز للباندز الموجوده دي، يبدا الاتروفيك سكار او الاتروفيك ووند او الديبريسد، بلاش كلمه اتروفيك دي عشان مصطلح خاطئ، خلينا نقول ديبريسد سكارز او ديبريسد ليجنز، تبدا يحصل لها ريليز، فتبدا الدبريشن ده يتحسن. دي الفكره العامه. فاذا هو بالاساس اداء جراحي، ولكن اداء جراحي بسيط جدا، نقدر نستخدمه في العياده، مش محتاجين اي يعني انترفنشن بشكل قوي او غرف تعقيم قويه او غرف عمليات او حاجه. طيب، السبسيجن ممكن نعمله على مستوى الديرمس وممكن نعمله على مستوى الهايبوديرمس زي ما انا بدات المحاضره، او السبكيوتينس فات. وده يخلينا ان احنا نقول ان احنا بنستخدمه في السيلوليت. ما هو السيلوليت بيحصل فيه ديبريشن في السكين نتيجه التوبوجرافي بتاع الفات وتوزيع الفات فيه مشكله، وبرضه في وجود فايبرس باندز موجود. ده في التجميل علشان الناس اللي هي المين انترست بتاع التجميل. لكن احنا استخدامنا للسبسيجن كايفري داي براكتس في الحقيقه في الديبريسد سكارز عموما بمختلف انواعها. تطلع اكني سكارز، تطلع تروماتيك سكارز، تطلع تشيكن بوكس سكارز، وات ايفر. اي ديبريسد سكار بنستخدم فيه السبسيجن ايزر سولو تكنيك لوحده، او غالبا بنستخدمه as a complementary technique، يعني بنعمل المريض ده كذا حاجه مع بعض من ضمنها السبسيجن. طيب، انا علشان استخدم السبسيجن نقدر نقول الايكونيك نيدل في السبسيجن هي اسمها النوكر نيدل، اللي في الصوره قدام حضراتكم دي. وكتير جدا من الناس اللي شغاله في البرايفت كويس واللي شغالين في عياداتهم يقعد يسال على النوكر نيدل، هي بتتباع فين؟ هي خلصت من عندي، انا عايز اجيب علبه جديده، وهكذا. طب ايه المميز في النوكر نيدل ده علشان انا استخدمها في السبسيجن؟ احنا قلنا فكره السبسيجن عموما ان انا بعمل كاتنج للفايبرس باند او للفايبرس سيبتا او الفايبرس ستراندز اللي بتشد على سطح الجلد لتحت دي، بعمل لها كاتنج بابره. الابره دي ليها سبيشال كونفيجوريشن للاند بتاعها بالشكل ده، ان هي بتبقى شارب من ناحيه، والناحيه دي بتبقى تريانجولار بالمنظر اللي انت شايفه ده.
فبالتالي لما تستخدمها وتبدا تعمل يعني موفمنت على اللونجيتيودينال اكسس يمين وشمال بالشكل ده، هتبدا تقطع الفايبرس ستراندز بشكل قوي. بس هي دي الفكره في النوكر نيدل وسبب شهرتها طبعا. طيب ماشي الحال، يبقى احنا اتكلمنا على السبسيجن بشكل عام، واتكلمنا على الايكونيك نيدل اللي بنستخدمها اللي هي اسمها ايه؟ نوكر نيدل. زي ما انت شايف كده في الانيميشن البسيط ده، النيدل بتدخل الفايبرس ستراندز وبتبدا تعمل كاتنج عفوا بتدخل الديرمس او ايفن الهايبوديرمس، وتيجي على الفايبرس ستراندز اللي انت شايفها دي، ونبدا نقطعها بالشكل ده. فيبدا يحصل ريليز زي ما الاسهم دي كده بتشاور، ويبدا الدبريشن ده يتحسن. طب هل انا هقطع الفايبرس ستراندز دي واحقن مكانها، مكان التقطيع ده فيلر؟ ده ممكن جدا. هل ممكن احقن بلازما؟ ده ممكن جدا. هل ممكن ما احقنش حاجه خالص واستخدم السبسيجن بس؟ ده ممكن جدا. فاذا السبسيجن زي ما بنقول ان هو تكنيك hardly used as a solo technique. عاده بنعمله combination، يعني بنعمل السبسيجن مع حاجات تانية في نفس الجلسه. طيب احنا هنا السبسيجن افكت زي ما انا كاتب، ريليز للفايبروتيك ستراندز، ريديستريبيوشن للسبكيوتينس تنشن فورسز، بالذات لو انت بتستخدم السبسيجن عشان تحسن بيها سيلوليت. وممكن طبعا يحصل بسبب التروما دي هيحصل some sort of inflammation، والانفلاميشن ده بيسبسايد وبيعمل stimulation للفايبروبلاست علشان تعمل deposition لكولاجين فايبرز. فاذا ده الثيرابيوتيك افكت بتاع السبسيجن. قلنا ان السبسيجن لو هنختصره في كلمه واحده هو في الديبريسد سكارز، ده الافري داي براكتس، ايا يكن بقى سببها اكني، سببها تشيكن بوكس، سببها تروما، سببها اي حاجه. فبالتالي الديبريسد سكارز دي لازم من ضمن الحلول المهمه جدا انك تدخل السبسيجن في تفكيرك. في ناس بتروح لما هو ابعد وبيستخدموها ايفن في علاج الرينكلز. في ناس شاطره قوي بتقوم عامله حاجه اسمها الوان بورتال تكنيك، يدخل بدخله واحده في وش المريض ويدخل بكانيولا، والكانيولا دي يحقن بيها الفيلرز اللي هو عايزها، وفي نفس الوقت يقدر يستخدم الكانيولا على اساس يعمل برضه سبسيجن لايك افكت. لكن عاده النتائج القويه بتحصل بيها بالنوكرز نيدل، الابره الحاده اللي الكونفيجريشن بتاعها زي ما شرحنا من شويه. لكن في ناس بتستخدم الكانيوليشن ده علشان تعمل حاجه زي سبسيجن لايك افكت during او يعني بريسيدنج الفيلر انجكشن وبريسيدنج البي ار بي كمان انجكشن، عن طريق انه بيدخل من دخله واحده ويدخل الكانيولا يسرح بيها بقى في وش المريض اللي مليان ديبريسد اكني سكارز هنا. يبقى حتى الان انت تبدا تستفاد ان من اللي انا قلته ده، يعني ان السبسيجن ده سيرجيكال انترفنشن، يعني لازم يكون عندك الحد الادنى من المهارات الجراحيه البسيط، انه لازم يبقى في تعقيم اكيد، انه لازم يبقى في sterilized needles، يعني نيدل بستخدمها just one time. السبسيجن hardly used alone، عادة بيبقى in combination. بنستخدم فيه النوكر نيدل، دي الايكونيك نيدل بتاعة البروسيدر ده، وشرحناها وقلنا ان هي بتبقى حادة من الايدج بتاعها علشان تمكنك من التقطيع العرضي او السبيشال موفمنت اللي انت هتحرك بيها النيدل، زي ما هنشوف في الموفي النهارده. معانا فيديو في المحاضره دي هيوضح لك التكنيك خطوه خطوه. الكونترا انديكيشنز بتاعه النوكر نيدل او السبسيجن هو نفسه الكونترا انديكيشن بتاع النيدلينج عموما، او المايكرو نيدلز او المايكرو نيدلينج او وات ايفر يعني.
اول حاجه لو المريض ده عنده كيلويد تندنسي، اوعى تدخل بحاجه زي دي. انت مجرد ما تعمل تراك بالسبسيجن بتاعك ممكن لا قدر الله يتكون كيلويد. فعيان الكيلويد ده انا دايما بقول جمله كده: عيان الكيلويد ده تبوسه وتحطه على جنب، ولا تعمل له مايكرو نيدلينج، ولا تعمل له سبسيجن، ولا تعمل له بيلينج، ده من الابسوليوت كونترا انديكيشن، ولا تعمل له فراكشنال ليزر الا على الكيلويد نفسه لو هتستخدم الفراكشنال ليزر as a modality of treatment، لكن ما تعملوش في الريجوفينيشن. فبالتالي عين الكيلويد ده يا حرام محروم من معظم الانترفنشنال ثيرابي اللي احنا بنستخدمها. انا كاتب الريتينويدز وكاتبها، والكلام ده بقى قديم، كاتبه علشان اقول لك الكلام ده قديم. برضو ده تاني بقول انا كاتبه عشان اقول لك الكلام ده قديم، ان انت حته الريتينويد ثيرابي والانترفنشن ان في ابسوليوت كونتر انديكيشن، لا، هو ريلاتيف كونتر انديكيشن. الموست كومن براكتس ان احنا زمان ان ذا باست يعني احنا كنا بنبوستبون البروسيدرز دي لحد ما العيان يخلص الريتينويد ثيرابي، ايزر بياخد ايزوتريتينوين ولا حاجه ثانيه. لكن الكلام الجديد لا، يو كان دو، بس بشرط ان الابيديرمال بارير يبقى انتكت، ما عندكش مشاكل او ديفكت في الابيديرمال بارير. اكيد ده هنفتح فتحه في وش العيان، الناس بتبعت على الجروب انهم مش عارفين يخشوا. طيب هو طبعا انا بس حابب اقول لكم، لان في رساله لسه قاريها من الدكتوره امل تقول لو ظروفك ما تسمحش ما تضغطش على نفسك. في الحقيقه والله صدقا انا لسه داخل بيتي حالا من الصبح واحنا بره بيوتنا مسحولين حرفيا. اليومين دول بنمر باعاده اعتماد كليتنا العريقه وفي الجودة، وبما إني مسؤول من ضمن مسؤولي الجودة فمسحولين حرفيا يعني في تظبيط الأوراق والملفات والآليات واستعدادات كليتنا العظيمة كلية طب الأزهر لاستقبال اللجنة الهيئة القومية لضمان الجودة اللي هم بيدوا اعتماد كليات الطب. واحنا كليتنا الحمد لله معتمدة، ولكن احنا بصدد إجراء تجديد الاعتماد للمرة الثانية. فالامتحان ده بيكون أصعب على فكرة، امتحان إعادة الاعتماد أصعب من الاعتماد لأول مرة. فالجودة وما أدراكم ما الجودة، أي حد اشتغل كواليتي هيعرف إنه سحلة سحلة حرفيا يعني. لكن هو شيء جميل والله الجودة والكواليتي. أنا شخصيا اتعلمت من خلال شغلي في الكواليتي دي، اتعلمت كتير. لو طبقنا مبادئ الكواليتي على نفسنا، على عياداتنا، على طريقة دراستنا، على كل شيء، أكيد أنت بتطلع بعملك ده للأمام يعني، وبتختزل الكثير من المجهود وبتوفر كتير من الوقت. خروج عن النص، نرجع لشغلنا. البليدنج، عيان عنده بليدنج تندنسي، عيان عنده ايديوباثيك ثرومبوسايتوبينيك بيربورا، عيان عنده سبلينوميجالي لا قدر الله وعنده مشاكل في البليتلتس، المرضى دول انت ما تشتغلش معاهم. عيان بقى هيموفيليا، عيان عنده فاكتور في لايدن ديفيشنسي، الامراض اللي هي بتاعه البليدنج دي ابعد عنه خالص. واكيد مش هتشتغل في فيلد فيه بكتيريال او فيرال انفكشن او وات ايفر دي الكونترا انديكيشنز. طيب احنا السبساجن قلنا هو عمل جراحي، فانت لازم تعد المنطقه يعني هتعمل استراليزيشن وهتعمل انستيزيا وهتبدا تشتغل. ماشي، كل الكلام ده كلام جميل. وانا عايز اوصل بقى للفيديو اللي احنا هنعرض النهارده السبسيجن عليه علشان بيوضح الخطوات. طيب حابب اقول ان السبسيجن هي عايزه نوكر نيدل زي ما اتفقنا في اول المحاضره. لو مش موجوده او مش متاحه، احنا ممكن نستخدم ادوات تانية، نيدل من نوعيه تانية اللي هو النيدل ال 10 سم، ونيجي بالنيدل هولدر او بارتر تخين شويه او بجوخر او باي اداه،
وتبدا تعمل كراشنج للنيدل دي من قدام. النيدل بيبقى شكلها ايه؟ انا عايز اي حاجه جنبي، يعني شكلها اسطواني كده، مظبوط. النيدل من جوه شكلها اسطواني، انت بتحقن ابره اي ام ولا اي في ولا حاجه، انت لما تعمل كراشنج للشكل الاسطواني ده بتحوله لشكل مبطط واجنابه حاده نوعا ما، فتقدر تستخدمها بالشكل ده بدلا عن النوكر نيدل. وعلشان تعمل ده بشكل فيه ستيرلايزيشن كويس، المفروض ان الابره بتيجي فيها الكاب بتاعها اللي هو الغطاء البلاستيك ده، خلي الغطاء البلاستيك عليها وتعالى للحته الطرفيه وبالجوخر او بالنيدل هولدر قوي، ويبدا اعمل تريمنج للجزء الامامي ده كويس كذا مره كده، وبعدين فك الغطاء البلاستيك، هي ستيل ستيرلايزد وتقدر تشتغل بيها. يعني دي طريقه هنقول بلدي شويه بنتحايل بيها على الحكايه الموقف لو ما عندكش امدادات او دعم لوجستي بالنوكر نيدل. وياما بنعمل كده في الحقيقه لانه مش موجود. في ناس بتستعين بالكانيولا بس الكانيولا ضعيفه ما تعملش حاجه يعني. نيجي بقى نشوف الفيديو الجميل ده. الفيديو ده اجنبي مش بتاعنا، مش احنا اللي عاملين ده، بس احنا عندنا فيديوهات احلى من دي ان شاء الله، لو في وقت هعيدها تاني. ده جرح ودبريست زي ما انتم شايفين، سكار، انا اسف، دبريست سكار. الراجل بيعيش الدور انه هو ده عمل جراحي. دي النوكر نيدل اللي شكلها مميز جدا في الطرف، عمل انفلتريشن انستيزيا، هيبدا يدخل زي ما انتم شايفين كده حضراتكم من ايه؟ من ناحيه اللي هو نهايه الجرح، وتبدا تعمل ادفانسنج موفمنت بس بالراحه، وبعدين تعمل اللي هو ايه؟ anterior posterior movement، ونعمل lateral to lateral او from right to left movement. خلاص، يعني المفروض نعمل فاننج موفمنت يمين وشمال وانت داخل. طبعا لازم يبقى احساسك بالتيشوز عالي، ولازم في الحقيقه تحط ايدك التانية از جايد زي ما الراجل كده بيحاول يعمل، علشان الليفل بتاع الدبريسد سكار ده لا انت تنزل تحت قوي بالنيدل ولا تطلع سوبرفيشال تخرم الجلد وتطلع تاني. فلازم بالعربي يبقى احساسك عالي، وتحس ان انت في التراك او في المنطقه في الديرمس اللي فيها السكارز دي. اول ما تعمل الموفمنت دي انت بتحس كانك بتقطع في كمثرى. نفس الاحساس ده بيجي لك وبتحسه وبتشوفه وبتحسه، ساعات بتسمع الصوت، تسمع الكاتنج، صوت الكاتنج كده كانك بتقطع في جلد. خلاص، فبالتالي ده فكره طبعا ده فيديو ضعيف خالص، يعني احنا عندنا شغل احلى من ده كتير ان شاء الله، بس يمين يطلع في الجاليري ويظبط ويعمل، ان شاء الله هعمل لكم حاجه افضل. نشوفه تاني. انا عندي لينير ديبريسد سكار، عملت له حضرتك انستيزيا خلاص، وقمت داخل بالنوكر نيدل من ناحيه، وتبدا تحرك يمين وشمال، وايدك التانية تبقى زي جايدنج من فوق علشان تحسسك انت قد ايه قريب من سطح الابيدرمس او بعيد عن سطح الايه؟ الابيدرمس، وتبدا تشتغل. طيب لما تيجي تشتغل الموضوع ده بلادي جدا، خلي بالك في بلاد يعني. الصوت واضح يا جماعه؟ الصوت واضح ولا ايه؟ في ناس بتقول الصوت بيقطع. يا شباب الصوت واضح؟ بيقطع شويه. ابراهيم حسد لنا الباقه. لك الباقه هتبقى اتروفايد. اتعشم يعني ان النت يصمد معانا النهارده. البروسيدر this procedure is bloody. وبعد ما بتعمل انتهاء من الموفمنت بتاعت النيدل دي، بتحاول تيفاكيويت some of the blood not all the blood some، طلع جزء من الدم كده عن طريق سمبل مساج للوند. طب ليه some وليه مش بحاول اطلع كل نقطة دم؟ لان البلاد ده بيعمل زي هيماتوما صغيرة، والاورجنايزد هيماتوما دي بتفل ذا سبيس في الديرمس اللي انت قطعته ده، فبتشتغل على اساس كانك حقن فيلر او كانك حقن بلازما. ده لو ما عندكش الامكانيه طبعا انك تحقن
فيلر. فبالتالي ما تسعاش جاهدا للايفاكيويشن for every drop of blood after such procedure. يعني اعمل مساج بس بالراحه. تمام كده؟ طيب في اماكن ريسكي، طبعا في اماكن ريسكي، يعني في اماكن ريسكي جدا، فانت لازم تبقى دارس اناتومي. يعني انا هشتغل مثلا بسكار هنا، هشتغل بسكار هنا، لازم تبقى دارس اناتومي المكان كويس جدا. ولازم وانت داخل عارف انت داخل فين، وايدك اللي فوق بتبقى جايد ليك علشان ما تبقاش تروماتايزنج لاي adjacent important structure. تمام كده؟ طيب الانستيزيا، احنا بنعمل انفلتريشن انستيزيا للبليس، ممكن تستعين بالبلانشنج كلر بعد الحقن علشان تعرف انت يعني حقن كميه قد ايه وازاي. طيب منظر زي اللي احنا شايفينه ده everyday practice، ده اتروفيك اكني سكارز. لو انا هشتغل الحاله دي في عيادتي هعمل ايه؟ هعمل سبسيجن لكل الاتروفيك سكارز دي، ومش لازم هو بورتال اوف انتري واحد، لا انت ممكن تقوم مثلا عامل بورتال اوف انتري هنا تجيب مجموعه جنب بعضها، وفي حته تانية تجيب مجموعه تانية، وهكذا. وبعدين في نفس ذات الجلسه ممكن تقوم عامل الفراكشنال ليزر معاك مثلا، او حقن بي ار بي، حقن بلازما، ده برضو يجيب نتائج كويسه. فاذا التيك هوم مسج ان السبسيجن ما ينفعش يبقى سولو تكنيك قوي، يعني هو حلو بس يفضل ان انت تعمل معاه كومبايند تكنيكس. حاله زي دي اعمل سبسيجن يا اخي واعمل فراكشنال ليزر، اعمل سبسيجن واعمل بي ار بي، اعمل سبسيجن وبي ار بي وفراكشنال ليزر مع بعض، الثلاثه ما يضرش ات ذا سيم سيشن، علشان على قدر المستطاع تعمل اوجمنتيشن للورك بتاعك والنتيجه بتاعتك، وما تحتاجش عدد جلسات كبير. ده مهم جدا. بين الجلسه والجلسه قد ايه؟ احنا بنستنى شهر على الاقل. السبسيجن مش من الجلسات اللي تتعمل كل اسبوعين ولا كل اسبوع، لازم تستنى شهر. ليه؟ لان انت عامل ووند، والووند ده فيه هيماتوما، وبتستنى الهيماتوما يحصل لها اورجانيزيشن، وتستنى نيو كولاجين ديبوزيشن. فبالتالي انت ما بتستعجلش شغل السبسيجن ان هو يبقى فريكوينت ورا بعض. طيب البوسيبل كومبليكيشن احنا قلنا ممكن يحصل ايه؟ زي اي عمل جراحي، الهيماتوما او البليدنج كان قوي وانت ما عملتش مساجنج كويس بعد السبسيجن فيحصل هيماتوما. ممكن يحصل بين وتندرنس، ده طبعا اكيد. الهايبرتروفيك سكارز والكيلويد، وده اتمنى انك عمرك ما تشوفه في حياتك، لانك هتعمل هيستوري كويس للعيان وجود كلينيكال جنرال اكزامينيشن قبل ما تبتدي البروسيدر دي. الانفكشن لو انت مش عامل استرلايزيشن او النيدل بتاعتك لا قدر الله مش استرلايزد، لو انت عنيف قوي والمريض الابيديرمال بارير بتاعه مش انتكت او عيان واخد ايزوتريتينوين، ممكن يحصل اريتيشن ويحصل بي اي اتش، فلازم تسلكت العيان كويس. السب اوبتيمال ريسبونس، عملت مثلا سبسيجن لوحده او عملته بشكل ضعيف او استعجلت، فممكن يبقى سب اوبتيمال ريسبونس او محتاج ان انت تعمل عدد كبير من الجلسات. وطبعا لو انت مش مذاكر اناتومي بتاع المكان ممكن تضرب لك نيرف ولا بلاد فيزل ولا حاجه. السبسيجن تول مهمه جدا في عيادتك، لا تفقدها ارجوك. ارجوك ابتدي مارسها، اتعلمها ومارسها. السبسيجن الايديال والايكونيك نيدل واللي بتجيب نتائج حلوه قوي النوكرز نيدل، لكن مارس السبسيجن باللي معاك. ان شاء الله تجيب نيدل 10 سم عاديه خالص وتعمل الحركه اللي قلت لك عليها، تعمل لها كراشنج للديستال اند بتاعتها وتشتغل بيها. ده حل قد يكون يعني كويس. او تشتغل بالكانيولا وان كانت ضعيفه، لكن مارس السبسيجن. لما تيجي تعمل السبسيجن اكتر انديكيشن هتشوفه هو الاتروفيك اكني سكارز، وده كل يوم. فارجوك لما تيجي تعمل العين بلازما او تعمل العين فراكشنال ليزر او تعمل العين حتى ديرما بن او وات ايفر من البروسيدر اللي انت حددتها له، دخل السبسيجن معاك، صدقني مش هيخذلك، هتلاقي نتائج ممتازه وجيده جدا.
لو المريض من النوع اللي يقدر، او الحاله indicated ان احنا نقدر نستخدم فيلرز، تقدر تعمل سبسيجن وتحقن فيلرز بعدها، او تحقن PRP بشكل مباشر بعدها. النتائج دايما هتبقى جيده. سامحوني على الويبينار الصغنن ده، لكن لو طلعنا بفايده شويه في السبسيجن النهارده ده يبقى حاجه كويسه. انا كنت عايز اشرح كذا حاجه في الاوفيس بروسيدرز، بس الوقت اتاخر في الحقيقه، ويمكن ما لحقتش اجهز المحاضرات بشكل جيد. موجود على الهارد القديم، وعشان اوصله دلوقتي الدنيا صعبه شويه. في مفاجاه انا اعلنت عنها النهارده. احنا هنعمل ان شاء الله في بنها للجماعه المصريين طبعا، اخواتنا العرب يبصوا من بعيد بقى وما يحسدوناش. في بنها الجميله ان شاء الله هيبقى في كورس الخميس القادم ده. الكورس ده اشترك فيه عدد كبير من اخواتنا الاعزاء، والحمد لله احنا قدرنا نجيب قاعه اكبر شويه، وهنعمل منحه مجانيه لعدد محدود جدا. رجاء ما يسجلش في المنحه الا اللي هيجي، رجاء. طبعا متوقع يسجل عدد كبير، فاحنا ان شاء الله هنختار بالبرايورتيز. فرجاء طبعا برايورتيز اللي هو ايه، فيرست كام بيست سيرفد بيزس، يعني اللي مسجل الاول هناخده الاول. فرجاء ما يسجلش الا اللي فعلا ناوي يجي، علشان ما ياخدش المكان على زميله. احنا هنعمل فيه مكتبة مصر العامة في بنها، واللوكيشن إن شاء الله هيبقى محطوط على الجروب. اليوم هيبقى اوفيس بروسيدرز، وهيبقى كوندنسد. هنتكلم على حاجات كتير في الاوفيس بروسيدرز، هنتكلم على الكيميكال بيلينج ان ديتيل، هنتكلم على البايو انجكتبلز، هنتكلم على الليزرز، البيزك برنسبلز اوف ليزرز، هنتكلم على المايكرو نيدلينج، وهنتكلم على حاجات كتير قوي، وهنتكلم على كلينيكال ديرماتولوجي برضه ان شاء الله. فاليوم الخميس القادم هنبتدي من 9 صباحا لتقريبا 7 أو 8 مساء في بنها. هحط لكم اللينك على الجروب ان شاء الله بعد ما اخلص. ورجاء قلنا مش هيسجل الا اللي هيجي. في سؤال من دكتور احمد اللي هو ندبات الليشمانيا الضموريه عند مريضه بشرتها غامقه، افضل تكنيك بعد اذنك دكتورنا الغالي. طبعا اي اتروفيك سكار، انت كده تقصد ان في اتروفيك سكارز. الاتروفيك سكارز عشان تتعامل معاها مع مريض بشرته غامقه، السبسجن ينفع، والمايكرو نيدلينج راديو فريكونسي هيبقى افضل من الفراكشنال ليزر، لان الار اف از تكنيك بشكل عام هو بلايند، كلر بلايند، يعني نقدر نستخدمه بامان نسبي، مش هنقول كلي طبعا، مع المريض الغامق في لونه، لان هو ما بيعتمدش على وجود كروموفورز وانه في طاقه وفوتو ثيرمولايسيس، ما بيعتمدش على الميكانيزم ده. هو بيعتمد على توصيل كرنت، الكتريكال كرنت، يدخل الجلد، يقابل ريزيستنس، يعمل هيتنج في الديرمس والهايبوديرمس بس. والهيتنج ده يعمل ستيميوليشن للفايبروبلاست ويعمل كولاجين ديبوزيشن. فدي فكرته. فبالتالي ما بيعتمدش على وجود الكروموفورز والووتر ايفابوريشن والحاجات دهيت زي الفراكشنال ليزر. فاعتقد لو عملت سبسيجن مع حقن PRP او حتى فيلرز، دي اوبشنز كويسه. لو عندك اكسسبيليتي للمايكرو نيدلينج راديو فريكونسي برضه ده يبقى حل كويس. الديرما بين لو ما عندكش الار اف دهوت، ممكن الديرما بين برضه يبقى كويس. ده اجابه على سؤالك. واعتقد ان لم تخن الذاكره انا عامل محاضره على المانجمنت اوف سكارز، وان لم تخن الذاكره رافعها على اليوتيوب، وقلنا ان احنا بنكاتيجورايز السكار لانواع كتير جدا. الهايبرتروفيك ده بتتعامل مع بشكل، الهايبرتروفيك اريثيماتس بشكل تاني، السكار البيجمنتد تتعامل مع ازاي، الاتروفيك سكار تتعامل مع ازاي. فتقدر ترجع للمحاضره دي هتلاقي اللي يفيدك. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه شهر رمضان الكريم، واحنا هنعمل كبسولات علميه في رمضان سريعه ومكثفه زي كده ونص ساعه، بس تو ذا بوينت على طول، علشان
ما نأثرش على وقتكم ولا وقت العبادة. يوم الخميس القادم إن شاء الله للي هيحضر المنحة، كل أسبوع وأنتم طيبين، نشوفكم على خير إن شاء الله، ونشوفكم الأسبوع القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.